السلام عليكم متابعينا. بما انه حكاية حبيبة ورانيا راها ترند، حبيت نحكي لكم شوية عليها. حبيبة كانت مسؤولة على ماماها واختها، كانت هي اللي تخدم وهي اللي تصرف وهي اللي تكري وهي الراجل تاع الدار. بعد مدة جات اختها المطلقة تعيش عندها بطفلة صغيرة. اختها خلات بنتها صغيرة لماماها وكل يوم هاملة برا ما ترجعش للمغرب. حبيبة ما عجبهاش الحال لانه الدار دارها وهي مسؤولة. قالت لاختها ما ديريش هادشي لانه اختها ما عجبهاش الحال، وقالت لها ما عندك ما دخلك فيا حبيبة. حبيبه قالت لها راكي تجيبي لي في الهضرة الخايبة علينا. بقات تحاول معاها ما حبش تسقم روحها. رانيا لقات كلش باطل، ماكله والدار والطفله كاين اللي يقومها. حبيبه ولات تستعمل العنف مع اختها، وهنا ماماها ما عجبهاش الحال، قالت لها خلي اختك تعيش حياتها وما تدخليش روحك فيها. حبيبه عرفت واش راه صاير برا وماماها ما على بالهاش واش صاير. هي رانيا كتسمسكن وكانت تقنع في ماماها باللي حبيبه راها غيره منها، وسيطرت عليها وخلاتها تكره حبيبه. انا متاكدة حبيبه ما ظلمتهاش، وثاني بها راجل اختها يعيش معاهم ما حبتش لانه ماهيش logique يعيش معاهم راجل اختها. هي حابة اختها اللي متزوجة تبعدها على المشاكل، حابة اختها تعيش مهنية مع راجلها باه ما يديرولهاش مشاكل، وهذا اكيد قرار صحيح. ما كاش اللي ترضى لاختها يعيش ويشوف مشاكل خواتاته ويدير لها les problèmes. القصة هذه توجع القلب وتبين صعوبة العلاقات العائلية كي يدخلها الظلم وسوء الفهم. الام في هذه الحالة ربما كانت تحت ضغط كبير من المشاكل العائلية والقرارات الصعبة، لكنها مع ذلك غلطت كي سمحت الحبيبة دير واش حبت، خاصة وهي كانت تخدم عليها وعلى أختها الصغيرة. أحيانا الأمهات يديروا قرارات بسبب الخوف من زيادة المشاكل ولا بسبب التأثر للكلام اللي يسمعوه من الأطراف الأخرى. يمكن الأم كانت حاسة أنها تحمي حبيبة، لكن للأسف القرار زاد الوضع سوء. لكن الشيء المهم هنا هو شخصية حبيبة اللي وقفت وحدها وبنات حياتها رغم الظلم. الأم ربما تكون ندمت في داخلها، ولكن الأهم الآن هو كيف حبيبة تواجه حياتها بقوة وتكمل طريقها بعيدا عن الظلم، وتحاول تشوف السبل اللي تخليها تجاوز الماضي. وإذا كان ممكن تصلح العلاقة لازم الحوار يكون هادئ وبعيد عن اللوم. ربما يجي يوم ترجع المياه لمجاريها. هذا مقطع من ال live مع حبيبة، استمعوا واعطونا رأيكم في التعليقات. الناس الكل، انا الناس اللي خدمت عندهم والناس اللي commentaو عليا والناس اللي هدرت في اليوتيوب والناس اللي دخلت للسبيطار تاع بني مسوس ولقتني والناس اللي خدمت عندها في الديار في Alger في الجزائر العاصمه، الناس كلها تعرفني بالخير الحمد لله. انا نعرف روحي وش نسوى، ما يهمنيش الناس وش راح تقول، انا نتقبل. شفتي اي وحده في الدنيا دي طلعت la télé تتقبل الانتقادات الكل، تقبل الأسوأ والأفضل. أنا أشوف الناس اللي كانت معايا وأي أم جزائرية بكت معايا، وش راح نقول لكم. شكون راه يدير لها في mute ولا هبطت وحدها؟ الشر حتى الواحد. هي. أنا كنت واحد ما راه يديرها في ال mute، ما عنديش انا. Connexion. أنا عندها. ناوية، كنت ناوية الصلح. أنا نتمنى من ماما زيد تشوف نتمنى واحد يقرا لها تعليقات، ونتمنى واحد يتلاقاها ويقولها حبيبه ما زلت تحبك وما زلت راح تستناك وما زلت نستنى ماما تحوس عليك. ان شاء الله ربي يلاقيكم في الخير ان شاء الله. راني اختي، راهي اختي من لحمي ودمي، عمري ما نويت لها الشر. انا كنت وهدرتها في هدرتها وسمعوها مليح في الحصه، قلت لها لو كان تقبلي نخدم على بنتك حياتي كلها، نخدم على بنتك حياتي كل. وقلت لها انا كي طلقتي وروحي حبيتي تخدمي على شرك وتصرفي على بنتك normal، مانيش كنت ضدها. مين ربي طبعا ما يحنن كنتش فاهمين القلوب إن حوايج شاء الله. أخرين. معليش وكونوا معايا في صف ان نرجعوا للخير، مش تجي والله واحدة تقول لي انا مع رانيا ولا مع حبيبه. لا لا، مضامنين أنا على نتمنى معاك تدعوا لنا parce que في زوج. حابة تلاقي انا يماك نتمنى وحابة تدعوا لنا تكوني في مع زوج يماك. حتى ندعو لي ربي يهديني. اسمحوا لي حبيبة. شوية. انا حتى حبيبة ندعو لكم. اسمعيني دقيقة. حبيبة، حبيبة، أنا ماشي، نشهد شكون لك أنت بسمعة الساعة؟ أخلاقك، نشهد لك. مساحة شكون دوك انت؟ نبعث لك في ال privé تعرفي شكون انا، دوك نبعث لك. انا كنت ربي رحت يحفظك، لدار اختي مرحبا في بكم العاصمة. الكل. شوفوا، مرحبا انا نشهد أنا لها ناس قدام العاصمة، شوف. نشهد لها. اسمعيني حبيبه أنا لما دقيقة. زدت حبة- شوفوا حبيبه، انسانه محترمه في لباسها، انسانه محترمه في هضرتها، انسانه تاع امانه، دخلت ديار الناس مستورة نقية الحمد نظيفة، لله. ونشهد الحمد لها لله. اللي كانت تدير الحمد لله، محاولات الحمد كبيرة. حبيبه لله. Normalement كي عرفتيني à peu près والله كانت ما تدير عرفتك. محاولات كبيرة باش مسكينه تولي مع ماليها. الحمد لله. الله غالب. الحمد لله يا رب. الله الحمد غالب. لله. ربي يحنن الحمد القلوب لله، ان شاء الله، الحمد ربي لله، يحنن الحمد القلوب لله. ان شاء الله. امين يا ربي. والاخت شاهيناز اللي كانت نتمنى لها لك غير الخير. ونتقبل الانتقاد تاعك اختي العزيزة، ومرحبا بك في كل وقت. انا نتمنى تدعونا ان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير انا واختي، إن شاء الله. ونرجعوا خير من اللي كنا، ربي ونرجعوا خير من يسمع ممكن ندخلوا شملكم. بيناتنا ناس. برك هذا ما كان، انا حبيت نوضح لكم برك، انا ماني تاع live، ماني تاع تيك توك، ماني تاع حتى شيء، فهمتوني؟ Normal، مرحبا انا بك. ادخل التيك توك، ماني تاع تيك توك، ماني حتى شيء. ال compte تاعي ماني نخدم به، ماني حتى شيء، ماني حابة حتى حاجة من الشعب الجزائري، à part انهم يدعوا لي بالخير برك، يدعوا لي ربي يسترني حتى يلحقني للبلاصه اللي انا متمنيتها برك. هذا ما كان، ما نحب حتى شيء. واللي بكو واللي اي، انا نشوف اي واحدة امه بكت تقول لها راني حكيت لك حبيبه، دموعك راهم غاليين عليا ميمه. يا حبيبه، يا حبيبه اختي، يا حبيبه، ممكن هذا ال live ان شاء الله يكون حاجة ايجابية ليكم، بالك. ان شاء الله يا ربي. وماذا بيا اي واحد ممكن اصبروا، وماذا بيا شوف، اصبر، سامحوني دقيقة في الكلمة دي. يجمع صلح يشملكم. سامحوني دقيقة برك، سامحوني دقيقة برك. انا نتمنى من هذوك اللي حاطين لي فوتو تاع رانيا اختي وكاتبين تاع منه من، نتمنى يسمعوا مني وينحوهم، نتمنى والله نتمنى، حتى هي خلوها تعيش حياتها وخلوها تكمل حياتها في سلام وخلوها دير الحاجة اللي حبتها وخلوها، ربي يعايشكم. حتى هي راهي اختي وراني حتى انا نحبها وعزة عليا، وما نحبش حتى واحد يضر حتى واحد من لحمي ودمي، ان شاء الله حتى جاري بعد ما نحبوش يضر. اسمعي شاهين ناس، اسمعي يا شاهين ناس، دقيقة رانيا، معليش دقيقه. لا يضر واحد ان شاء الله، ان شاء الله دائما ربي يستركم. يا حبيبه، نصيحه، كنت روحي تشوفي كاش رقيه، ترقي راقي انت. والله خويا ما هي حتى حاجه، انا ماشي داخله، شفت ماشي داخله في ال côté. مش حاجة فاني رقيه، مش حاجه، normal تقدري ديريها. ماشي حتى حاجه، والله مع الوقت راح كل شيء يتبدل وراح كل شيء يولي للاحسن، ومع الوقت راح نحط لكم غير حاجة جديدة والحاجة المليحه يا ربي حني. ان شاء الله. ممكن انا وياها في دار واحدة، ما تدروش، الدنيا دي راهي صغيرة خلاص وغير الجبل ما تطلقاش. يا ان شاء الله كل وحده في دارها، ان شاء الله انت في دارك وهي في دارها، نسلموا عندي. ماذا بيا لا نحوهم خلاص، هذا ما تصاور تاعها ولا les commentaires تاعها اللي ماهمش مليح. ماذا بيكم ربي يعيشكم، والله ماني حابة حتى واحد يقيسها ولا يقيسني ولا يقيس حتى واحد من لحمي ودمي، ربي يعيشكم. حبيبه اسمعيني، عايشه. ديري record ومدي كلمة ليماك ولاختك وان شاء الله. انا نتمنى من ماما تتفرج تزيد الحصة وترجع مع روحها مليح وتعاود تزيد تفكر مليح ونرجع معاها. ما نحب حتى شيء من الدنيا دي، نتمنى والله نتمنى الناس تتواصل معاها وناس تدير الخير معاها، ونتمنى اللي يشوفها لبرا يزيد يستعطف معاها. ما نحب حتى واحد يشوف فيها شوفها ناقصه ولا يحقرها ولا، ما نحبش والله، ما نحب عليها اصل. والله نهضر من قلبي، مشي نهضر باش كي نبان ولا باش كي نبان بصورة مليحة. انا اللي يعرفني يعرفني باللي صورتي مليحة وراح تقعد صورتي مليحة باذن الله ان شاء الله يا ربي. حبيبه، حبيبه انت اسمعوني دقيقه، اسمعوني دقيقة. شوفي حبيبة، انت البارح درتي موقف ودرتي باب الصلح واللي فات مات، واختك مهما كان اختك صغيرة وانت هي الواعية. يقول لي حلي، واللي راهم كتبوا لي قالوا لي حبيبة حلي la cam. انا دركا مانيش بالحجاب، مانيش بالخمار. خليك من la cam، خليك من la cam، مانيش تاع تيك توك. صوتك راهو باين، صوتك واضح. شوفي حبيبة، normal عادي والله normal. درتي مبادرة صلح ورحتي لاختك ورحتي ليماك وحضرتي اللي في قلبك والشعب الجزائري كاع سمعك. وانا من هذا المنبر انا مش هدرت غير عليا، اسمحوا لي دقيقه، انا ما هدرتش غير على حبيبه، انا هدرت على 1500 حبيبه في الجي وفي الجزائر في 48 ولاية. هدرت على قدام وحده عايشه نفس ال situation تاعي. شوفي حبيبه، ديري في حسابك انا نتمنى اي وحده مع بنتها تعاود تتعاطف مع بنتها، تقف مع بنتها، واللي غلطت في امها واللي سامحوني عندي message، نتمنى من اي وحده عايشه في دارهم في العز ولا حتى متواضعين ولا حتى ما عندهمش، تحكم في دارهم parce que برا في الزنقة واعرة. انا علاش مزية ربي يسترني، لخاطر ممكن درت الحاجة المليحه ولقيتها مليحة، اما الزنقة راهي ما ترحمش، ما ترحم حتى واحد، لا مراة لا راجل، ما ترحم حتى واحد. الزنقة راهي واعرة ياسر، واعرة خلاص. بالنسبة لي انا ساعة ماهيش بلاصة لاي طفله. شوفي حبيبه، ربي يسترنا، ربي يعطينا، اسمعيني حبيبه، ربي يدينا عندنا. حنا رانا كاع معاك، حنا رانا كاع معاك parce que انت اللي فتحتي باب الصلح. ان شاء الله يا ربي. حني l'essentiel. وراني اختك حبيبه، راني اختك، ودوك نبعث لك في ال privé واي حاجة تخصك رانا هنا. معليش راني تعبانة شوية.